قوة الطبيعة تمنحنا أفضل ما فيها لحماية أعز ما لدينا. اكتشفوا مجموعة ديزول الجديدة، تأتيكم من قلب الطبيعة بتركيبة مطورة من الزيوت الأساسية لأقوى حماية ووقاية ضد البكتيريا. ديزول، الحماية الأمثل. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. رامي لكل العائلات بألذ النكهات. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. توب جافيل الجديد. هذا البرنامج برعاية رامي. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. سبوتشو ياه كاين enfin شباب وبيو هنايا راهي الدور. واش كاين صاحبي؟ هذه قال لك كاين voyage لتونس 3 ملايين برك، ام دايرين promotion solde. نعطيك 3 ملايين بصح كاين شرط واحد، لازم تولي تخدم. برجع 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 برجع. هذه l'offre على بالك اللي خلاص les places جيتو retard، désolé. انا لازم نروح. او كاين voyage واحد اخر organisé وخير من هذا 5 ملايين برك. تلفيني 5 ملايين ومن بعد كنعطيك 5 ملايين direct. دوكا تجيب لي 3 ملايين ديالي. سيوس كيفاش نديرو صاحبي؟ شوفوا بيو كاين واحد مالكاني يخدم واحد الخدمة ما فيها تعب وفيها بزاف الدراهم. بصح شنو هذه الخدمة؟ غدوه تفهم. تحمس. والهوا يجيبك الهوا يديك والهوا يجيبك الهوا ويا منين جاك الخلخال منين جاك الهوا ويا منين جاك الخلخال منين جاك. كوماري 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 لا لا ميمونة السلطان قناوة كوماري لا لا ميمونة السلطان قناوة. بنيتلك حيطانك بالساس حيطانك بساس اديت الاماني وزدت الكيات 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 زدت الكيات. الحب يا الغدار كيف دير وانتي ناوية ترميني في بير ولا جد الغدر ولا جد الغدر ولا جد الغدر ماشي حق عليك. الفراغ. هاد le reportage il est magnifique. شوفي l'Australie شحال شابه، la verdure et toutes sortes d'animaux. على بالكم هاد الطفلة انا جاب لي ربي عندها موكلي صغيور في راسها مخضه تهضر لي غير على الحيوانات و la verdure. هذا واش تعرف؟ على بالك زينة، انا راني حابة نروح لاسترالي ونلعب مع les kangourous ونعنق les koalas، شحال ils sont doux، on dirait des peluches. يا الحنونه، بزاف بعيدة لاسترالي. انا راني حابة نروح la Turquie. شوفي، عندهم واحد اللبسه حطه، وزيد الماكلة بزاف بنينه. شوفي واش عندهم، عندهم الشاورما، عندهم البقلاوه، وزيد عندهم كنافه تاع اسطنبول. Tu veux dire Casbah Istanbul؟ والهوا يجيبك، الهوا يديك والهوا يجيبك، الهوا ويا منين جاك الخلخال منين جاك، الهوا ويا منين جاك الخلخال منين جاك، جاني من الفاس، جاني من الفاس. هكذا ديروا groupe بلا بيا، هذه التالية. هذه حشيشه، انت تلعب synthé ولا ما كاش électricité؟ ودوكا يا حشيش، حنا دوكا رانا نلموا في الدراهم باش نروحوا لتونس، انا مخصوص 2 ملايين كاع نروحوا لتونس. ديروا له الحنة، ديروا له الحنة. ارجع يا الزينة، والفن والراي، والفن والراي خارج من العباد. يا الزينة، مانيش عليك، مانيش عليك. ارجع، واش ها وانت تسعى لك الدور هنايا، باقي تقول لي convocation، اسمح لي كذا، هيا قلع. عندك الحق حشيشه. حطك راسك. اسمع لي قلها. روح هذيك هذيك. يا الزينة، مانيش عليك، مانيش عليك، اللي عجب ارجع. ودوكا كيف نديرو حشيشه؟ حنا لازم ندبروا دراهم وخصنا 2 ملايين باش نروحوا لتونس. يا حشيشه، الله يسهل، عاونا، دير لنا حل. تحوسوا على خدمه؟ ايه. حشيشه هنا، من بعد شوية جوزوا عندي للبيرو. الله يحفظك، بوس بوس، الله يحفظك حشيشه، بوس عمك. الله يحفظك حشيشه، الله يحفظك، البركة يا. على بالك، تفكريني في سوسو، même هي حابة تروح la Turquie. D'ailleurs شرطت على بوبيو يديها لأونطاليا voyage de noces. يديها لأونطاليا بوبيو؟ سيدي فراس ما عندوش باش يروح، يدي اختك voyage de noces لأنطاليا؟ حنونه، روحي قولي لاختك غير ما كلها تطمع. يعني même انا je compte pas trop sur lui، بصح واقيل حسبت له la Turquie يروح لها بالبيت. شوفي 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 ذاك السنجاب شحال يشبهلك، سبحان الله. مليون و500، مليون و600، مليون و700، يعني اصبر، مليون و900 غير با 2 ملايين. اي والله دوكا كاين 2 ملايين بدراهم تاع زينه، خيط خيط، ميت ميت، tout simplement. تسمى خلاص صاحبي، فات في ال caution. بينا مع حشيشه دايما فاريه. باه صاحبي، ايوا. دوك عبالك واش، نروحو عند madame de voyage، نكملوا لها هذو الدراهم، يسمونا في تونس. قول يا صاحبي. برشا برشا يبدل، برشا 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 يبدل، برشا نمسك. انا شكيت بوبيو يدي سوسو voyage de noces ال parc zoologique. السلام عليكم اختي voyage. وعليكم السلام، مرحبا بكم. لا، الحمد لله. انا نتمنى لك جو تحقي هكا باش ما ديريش قوالب تما، ما كاينش بلاصه، لازم حشيه كنا في تونس. حنا بقينا قتا بوبيو مو madame de voyage. دوكا الدراهم راهم حاضرين ناظرين، tout simplement قول لنا بروح كيفاش نروحو. دقيقة برك ن vérifier est-ce que مازالوا les places، donc اختي، كاين سوليتير؟ Voilà، dommage خويا، désolé، خلاصو كامل les places. دوك madame de voyage، حنا كنا نجيو لك، désolé désolé. خويا، y a plus de places. دوكا حنا برا عند تونس ولا كيف؟ انا حاب نروح نحوس، عندي 6 شهور وانا مغموم مغموم هذه. دقيقة، ما تقلقوش، او كاين solution واحدة اخرى هاد المرة، وكاين offre هو le meilleur كامل في les offres اللي درناهم. شحال هذا مطار؟ وشنو هذا l'offre شوية غالي. شحال عطاولك؟ 8 ملايين. هو بزاف على بزاف هذا مدام، حنا كنا نجي لك تزيدي لنا، جينا لك مرة الاولى 3 ملايين، زدنا 2 ملايين، جينا لك مرة الزوجة قلنا 5 ملايين، زدنا 3 ملايين، وكان نجي لك مرة ثالثة كيف زدنا 10 ملايين، راح ملكه. حبت شوية معنا هذا زواج. يا خويا ولا غير désolé، نتوما à chaque fois تجو ما تعاودوش تولوا، les places ما يتسناوش. كيف درنا زواج؟ شحال مثلا باش نحكوا دار هذيك قالت لك شوية ولا بزاف؟ شو نقول لك الصراحه، لا شوية لا بزاف. انا نريح في الدار، نجيب فيها piscine نعمرها بالماء، راكي معايا madame de voyage؟ راني معاك، راني معاك. ونجيب فيها التبنات ونزيد فين راني مريح tout simplement. كيف ما نروحوش زواج تما؟ إيه خلاص، ما رحناش ما رحناش، بوبيو طحنا في السكر. انا كنت ما جوز، كنت لازم نروح تونس، مش خبيه. ساعة وتقتل الوضع نبيعهم في السوق شحال يجيبونا؟ يا ودي هذو باطل وما يدوهمش عليك. ساعة وتقتل السبتة تو يا صاحبي حرة. شوفوا بيو بيع حوايج complet ما تجيبش واش كاين تاني. ساعة وتدبر راسك تعبيني ندبر الدنيا تاع راسك انت قبلي سكت على غبية واسكت. خويا ولا غير ما تقلقوش روحكم، سمحوا لي ماشي بيدي، لو كان عليا الله غالب نتوما طولوا باش ترجعوا. شوفي نقول لك حاجة ما نحبكش. شوفي على وجهي مطار، شوفي على وجهي مليحة مليحة. يا خويا انا خدامه برك، انا علاش؟ الله ما تلقى ما ديري. هذوك زوج حياتهم ما خرجوش من الدار، كارطي ما يخرجوش منه، من الدار القهوة الكروكي عندي وراهم باغيين يروحوا لتونس. دوكا راك شفت بعينك واش تشرب بيو، بعينك شفت واش تشرب. شوف هادي دوك نفهمك، انا راني تونس في قلبي تاع بيني ندمر. اسكت عليا ذوك اللقطة كبيه فوق. وكان رانا حابين نروحوا لتونس يا بوبيو، اسكت علينا، ياك لقطنا 2 ملايين، كي رحنا اليوم للبيرو كانت 3 ملايين، دوك واش حبيت انت نبيعك هتايا؟ كيف تبيعني هذه وتختار عليك تبيعني انا؟ ايه بيع. خلينا نعملها كاع. سي ولد فوت في صاحبي تاع cuir، تاع cuir حول original يقدونا معمر بالدراهم، كاين بزاف دراهم صاحبي. وانا وين على بالي بومبيو واحد 20 مليون هكا. 20 مليون اول خاطر نسمع بها صاحبي، هذه بزاف صاحبي. يا ودي بزاف، يا فيهم ثاني لقب national. بومبيو نخمم واش راني نخمم، حتى انا نخمم فيها صاحبي. oui سوسو كيما قلت لك يا ودي c'est de beauté، شتي جل تاع cuir كيما تاعي. ايوا هالك هو، بصح وشنو هو فيه بزاف دراهم، ما قلت شغل انا متحقين دراهم هذوك، mais كل غالب باش تاوع على ما ندوش حقه هنايا، والله ما لكو حق الناس هنايا. معليش كل عطله فيها خير، معليش حنرجعوهم له. ايه ايوا دوك هنا وزيوز. ايه صح توسو copie تو ولا copie انايا؟ copie كيف كيف صح. 1 2 3. ايا والله ما كوبيت له. انت كوبيت اول مرة في التاريخ. والله غير راني مخلوع زينة. بصح نقول لكم حاجة، الله يبارك عليكم الرجال وفحوله، درتو geste بزاف شباب. الله يسلمك زينة، الله يحفظك. كما قال لك قاوري الله يكثر من مثالنا. بوبيو دوك على بالك واش نديرو؟ نطلقوا فيها live ونحوسوا على مور portefeuille. السلام عليكم خالتي. هيا طلعوا خالتي، هيا بارطاجيو، هيا بارطاجيو خالتي، هيا هيا هيا. ايوا خالتي يا ودي c'est واحد portefeuille cuir في بزاف دراهم، فهمتوا؟ ولا كارت تاعو راهي هنايا. اسمها هاي واسمو انا واسمو جدو لهنايا. واش بيك اسا ما تعرف تقرا؟ بدل فينا في ال live خاوتي، ما ديروش عليه مهبول. هذا واسمو والله ما لهنايا ما عرفتش même pas نتاعي. واسمو الاخضر بو حمرون، واسمو الاخضر بو حمرون. يا ودي الاخضر يا واسمك تاعك هنايا كفاه دوك صاحبي. نفتح لك عينك ادمع يا الاخضر. غدو ان شاء الله نروح قهوة تاع كروكي يا عند الساسي. bon خويا الاخضر بو حمرون، دراما كان من الداخل وامانتك هي الداخل، هاك دورو ما يخص. تفضل. الله يعطيكم الصحة، ça fait un grand plaisir. مازال كاين الرجال ومازال كاين الفحولة. دينا هما صاحبي الاخضر ما كان حتى problème بو حمرون، كيما يقول لك الفل دير خير وما تنساش. هذه هي. كاين واحد تبدا ما تعرفوش عزيوز هكا قال لك عمو صبحتك صاحبي هكذا باش ما تجيش تحبط في تاعك. المهم انا ربي سبحانه فتح عليا وكي جبتكم ولاد فاميليا و vrai تستاهلوها، ماذا بيا نعطيكم هاد الدراهم وان شاء الله تقبلوا مني هاد الهدية. يا ودي لا تحلف صاحبي، خليها يا ودي ما تحلفش كاع. لا غير ça fait plaisir ولا غير ولا غير يدك. ايه قلت لك الهدية ولا غير درت لي جا الشباب، ما كنتش كاع نستنى في هذه الهدية صاحبي. صاحبي ما بوتي ولا غير اليوم. ها. يوميا وانتم تقولوا لي حتى يفتح علينا ربي يخلصوك، ها فتح عليكم ربي بال double. هيا دروك على وقت تفوت la caisse تخلص كريدي تاعك. يا ودي اسكت علينا ساسي اسكت. اسمحوا لي انايا عندي شوية شغالات لازم نروح، يعطيكم الصحة، السلام عليكم. بسمع. واني سمحوا لك كلاسيكو، تهلا في روحك، تهلا. تحضر. اسمع تولي غدوه. يولي اسمع تدروا كي درنا، على بالك شحال راني سالك؟ اصبر شوف. ودينا حي يدك ساسي، شو ساسي؟ دراهم دخلوا وعاودوا خرجوا، روح جيب لي قهوة. هيا صاي، راني جاي، راهي خلصنا اليوم عزيز زاد قهوة وخمسة سكر، راه حركها مليح. صحيت ساسي، حبه قبلو صاحبي. سوى تقول لي يا حبابك هذوما الدراهم يكفيونا باش نروحوا تونس ونولوا. اسمع شوف، نحي يدك وبيو. شوف راك تشوف هذيك موسى هي قدونا، ماشي غير توصلنا تونس، توصلنا من تونس من جهة مليح. تما ريحوا فما ناكلوا نستوبوا نعوموا والله ما يبنا بالناس. هذه هي، دوك على بالك نبوجيو عند زينة نفرحوها ومن بعد وين نروحوا؟ madame l'agence tout simplement. نقول لك نخطب وحمرو تقلبك كبير تيا top Javel. Oui madame l'agence، كيما قلت لك دراهم راهم واجدين، دوك شوية نجيو ليك. هيا خلاص، هيا ان شاء الله، ايه هيا صحة، هيا دوك شوية نجيو ليك، سمي على الدار. شفتو درتو الخير سبتو الخير، كثر خير الاخضر بوحمرون، كون ماشي هو jamais تروحوا لتونس. والله غير غيرتوني، ça fait très longtemps ما رحت voyage. La dernière fois رحت c'était mon voyage لزنزبار، كي نقول لكم c'était incroyable. شوف سي عزيوز صاحبي، شوف مادام كاين دراهم زيادة راني حاب نشري شوية حوايج تاع بحال هذوك اللي ما عنديش. يا حسرة ولي تعرف تحسب ولي تعرف بلي كاين دراهم زيادة، واش حاب تشري ثاني؟ شوف صاحبي، راني حاب نشري شورت ازرق ايه وخضار صح، نشري زيت زيتون نديرها في ظهري هذه مليح، ايه ولا bouée، ايه نشري سربيته زيت كبيرة وصغيره يا بدي حبس، ونشري دلاع حبس، ونواضي تاع باش نعوم. حبس عليا ضربك بيض على الوجه خلاص. دوك على بالك واش نديرو؟ واش نديرو صاحبي؟ madame l'agence نقلعو direct لتونس، la piscine ترشاق. الله الله يا بابا، سلام عليك يا بابا، نجيك نزور يا بابا. السلام عليكم madame l'agence. وعليكم السلام، مرحبا بكم. الله يسلمك، شاكي لاباس؟ هاكي مليحة؟ انتم راكم ملاح؟ الحمد لله. يا ودي سمحي لي ديك النهار قسما بالله ما كنت conscient كي تعرفي، انا نحبك، انا ماشي ما نحبك بصح كنت تعفان. معليش c'est rien. المهم كيما عيطت لك مقبله في التليفون مدام، فهمتك وفهمتيني بلي انا متفاهمين. انا ما فهمتنيش. دوك تفهم، دوكا كلشي وفالي. C'est réglé برك، ياك الدراهم واجدين. يا ودي ما عندي خسارة عليك، كنا conscients كاع. D'accord, donc نبداو la réservation en ligne. هيا d'accord. يا صاحبي تسمى تونس فيها برشا برشا يمدل البرشا. اسمع سيوي صاحبي، حاجة الدولة اللي ديرها كي نوصل لتونس نروح نشري حبه قبل حارة كي تديك عندهم واحد الحار يا صاحبي، ما كان لا توب ولا نوم صاحبي. نروح لتونس. Donc normalement c'est réglé، بقات حاجة برك dernière étape. عطوني les passeports تاعكم. لازم passeport. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. هذا البرنامج برعاية رامي. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. توب جافيل الجديد. Kasba İstanbul. رامي لكل العائلات بألذ النكهات. قوة الطبيعة تمنحنا أفضل ما فيها لحماية أعز ما لدينا. اكتشفوا مجموعة ديزول الجديدة، تأتيكم من قلب الطبيعة بتركيبة مطورة من الزيوت الأساسية لأقوى حماية ووقاية ضد البكتيريا. ديزول، الحماية الأمثل.